بسم الله الرحمن الرحيم. يا خليل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا عطوف يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا كريم يا الله، يا خليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حليم يا الله، يا عظيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا رفيع يا الله، يا شكور يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا مالك يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا يا الله، يا بارئ يا الله، يا مصور يا الله، يا رازق يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا نافع يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا جميع يا الله، يا ذو الجلال والإكرام يا الله، يا ذا الكمال يا الله، يا سيد يا الله، يا سادات يا الله، يا باعث يا الله، يا مجيب الدعوات يا الله، يا الله، يا منزل البركات يا الله، يا كافي المحسنات يا الله، يا محو السيئات يا الله، يا رافع الدرجات يا الله، يا مفتح الأبواب يا الله، يا وهاب يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا واحد يا الله، يا أحد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا نادر يا الله، يا ستار يا الله،
يا فتاح يا الله يا رب السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. وأن أسألك أن تصلي على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين.